احنا على ابواب الصيف، والجفاف يذبح عروق الشجرة والجذور، يخليها ناشفة والشجرة تتعب. تبي ما تصير عندك التربة كذي بالصيف، وتبي تقلل الاستهلاك، وتبي شجرتك تصير على طول خضرة ومرتاحة، خلك وياي بهالخطوات اللي راح نسويها، وتابع وياي الفيديو. أول شيء نقلب التربة، وبعدين شو نسوي؟ نخليها على قولتهم متساوية، بس تمام كذي. سوي سيدة، أيوة سوي ليفل، أيوة. الحين احنا خليناها سيدة. شنو نسوي؟ ورق الشجر اللي طايح، طياح الشجر، أي شجر، أي نوع من أنواع الشجر، شو تسوي فيه؟ شوف، نوزعه بالطريقة هذه. هذا شنو فايدته؟ الحين لما خليناها سيدة، شنو راح يصير عندنا؟ شنو اللي ينتج عندنا؟ هذا راح يصير عازل للتربة. شوف هذا تحت يصير التربة معزولة، هذا مثل الغطاء. شنو يسوي الملش هذا الطريقة هذه؟ هذه طال عمرك ان التربة ما تبخر الماء بالصيف، خصوصا اذا كان في شمس او حرارة، الهواء حار. فشنو يصير؟ هذا يصير نفس العازل اللي مال التربة، ما يخلي التربة على قولتهم تبخر الماء اللي فيها. هذا واحد. اثنين، يبرد التربة. الحين لما تصير الأرض رطبة، شنو يصير؟ التربة إذا صارت رطبة والهواء يطقها تبرد، يصير فيه نوع من أنواع البراد. فهذا شيء زين للتربة نفسها، العروق ترتاح، تلقى لها ماي بوقت طويل. ودايما يسألوني يقولوا لي أنت كم تعطي ماي؟ كم مرة تعطيها ماي؟ أنا بالصيف أعطيه مرة واحدة، وإذا زاد الحر علينا، صارت الحرارة فوق 50، شنو نسوي؟ نعطيها مرتين بس. الصبح مثلا جرعة بسيطة، وأكثر الري يكون المغرب. ليش؟ علشان نساعد الشجرة أنه يتم يعني الماء ينزل أكثر مسافة داخل التربة. شنو يفيد هذا؟ أنه تقعد ليه ثاني يوم وهي تشرب ماي، ما عندها مشكلة، الماي متوفر وكل شيء متوفر. فأنت لما يصير عندك الطريقة هذه، تحط لك الورق هذا قلنا أول شيء يسوي عازل أن الشمس ما تحوش التربة. في ناس راح تقول لي عفان ما عفان، لا مو لهالدرجة عاد عفان. أنت مو مسوي على قولتهم، أنت مو قامتها يعني بالمرة، حط نايلون ولا شيء، لا هذا هم بعد يتنفس، يعني هم هذا بعد فترة ينشف. بس مثلا معدل إذا شو اسمه التربة إذا كانت مكشوفة، تخلص مثلا نقول الماء ينشف خلال ساعتين، هذا يقعد وياك مثلا 4 ساعات أو 5 ساعات. هني شنو سويت أنت؟ قللت كمية الماء اللي المستخدمة علشان تقدر تعوض الشجرة بنقص الماء. هذا واحد. اثنين، شنو الميزة من الموضوع هذا؟ إن الورق هذا نفسه يتحول بعدين سماد. شلون يتحول سماد؟ سبحان الله، يحترق يصير أسود ويتحول شنو؟ بتموس، ويصير عازل للتربة وخصبة. وطبعا عشان نسرع الموضوع شنو نسوي؟ عندنا هني سماد دواجن أو طيور أو على قولتهم أغنام أو بقر أو اللي يكون. ما نكثر، احنا الحين داش علينا الصيف، ما نكثر السماد الحين. احنا بس نحط السماد هذا مثل الملح، على قولتهم نضبط الأوراق عشان نسرع عملية التحلل مال الورق، والشجرة نفسها تستفيد من السماد، سواء من البتموس اللي هو بقايا الأوراق أو من السماد نفسه العادي. ولا تكثرون سماد ده خصوصا بالصيف، ديروا بالكم من هالموضوع. ما نحط كمية كبيرة، وبس مجرد انه شنو، خل اوريكم من قريب، بس مجرد انه يصير، بس كان مجرد انه يصير بالطريقة هذه. هذا يعتبر مكيف للجذور الورق هذا. فحافظوا على نباتاتكم بالموضوع هذا. بابا ركب بايب، ركبه. حافظوا على نباتاتكم بالهذا. اعطوها سعرية الحين، نعطيها ماي شوي بس عشان شنو؟ نبلل الحوض. بس شغل ماي بابا.
هذا الماي ما شاء الله الحين شغال يرطب الأوراق. ما نحط كمية كبيرة من الأوراق. هذا النوع من أنواع الترطيب. شوف الورقة، شوف اللي لما يحوشها الماي، شوف الورقة شلون إذا حاشها الماي شلون تصير ذايبة. هذا مكيف الصيفي للشجر. الشجر يصير منتعش ومرتاح، وتقل كمية الماي اللي انت تسقي فيها، وهم تكون الأرض رطبة أكثر وقت ممكن. هذه من أجمل الأشجار اللي عندي. هذه سمعتها كوما، تقريبا ثلث السنة كلها ورد، وشغال فيها الورد ما شاء الله. هذه وهذيك، في عندي واحدة ثانية بعد هناك الناحية هذيك. شوف هذيك اللي ورا هذه، هذه تكوما. هذه كانت مثلهم بس انكسرت سبحان الله من الهواء وقصيناها من تحت. هذه البمبرة عندي بدأت تزهر. شوفوا هني قلت لاحظوا وين هذه بدأت هني تعقد. طلع لنا بمبر ان شاء الله السنة هذه خوش بمبرة، هذه ممتازة جدا. انا اوريكم زهورها ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه قبل يومين كانت مزهرة، شوف ما شاء الله عقدت، ما شاء الله عقدت الحين، يعني بدأت تتكون الثمار. قبل يومين كان وردها لونه ابيض شحلاته حلو، كان جميل جدا ما شاء الله. هذه النتيجة، حوض بارد وشجرة مرتاحة. جربوها بمزارعكم وبيوتكم وبتشوفون الفرق في صحة الزرع وفاتورة الماء بعد، يعني عشان حتى الماء يختصر لك إياه. إذا عجبتكم المعلومة لا تنسون المتابعة واللايك، وشاركونا في التعليقات شنو طريقتكم في تبريد الزرع بالصيف، ونلقاكم في فيديو جديد من مزرعتنا. في أمان الله.